السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت مسیح موعود علیہ السلام. لقد ذكر المصلح الموعود رضي الله عنه في خطبته المختلفة أحداثا من حياة المسيح الموعود عليه السلام، وسرد بعض الروايات منها ما سأتناوله اليوم، وهي مأخوذة من أماكن شتى من خطباته. وكل واقعة أو رواية في حد ذاتها تتضمن جانبا من النصيحة. ينبغي لأفراد الجماعة أن يزيدوا من علمهم، وعلى علماء الدين أيضا أن يكونوا على علم بما يجري حولهم من أحداث الساعة، كما ينبغي أن يكون لديهم إلمام بالتاريخ، ولا سيما أولئك الذين فوضت إليهم مهمة التبليغ والدعوة، أي المبلغين والدعاة. من أجل تنبيه أفراد الجماعة إلى هذا الأمر، ذكر المصلح الموعود رضي الله عنه رواية عن المسيح الموعود عليه السلام، وهي تحوي الحث على زيادة الكفاءة العلمية. كما تنبه المرأة إلى أن يراعي المناسبة والمحل ويبقى ضمن حدوده العلمية، وتحث على إحراز مستويات عليا للصلاح الحقيقي. يقول حضرته رضي الله عنه: سمعنا من المسيح الموعود عليه السلام أنه كان يقول: اشتهر عن رجل بأنه صالح كبير، واتفق أن أصبح وزير أحد الملوك تابعا له، فأخذ يعمل دعاية لصالحه وولايته في كل مكان، وشرع يقول عنه بأنه إنسان صالح كبير وواصل بالله، حتى إنه حض الملك أيضا وقال له لا بد أن تزوره. فقال الملك: طيب، سأزور في يوم كذا هذا الشخص الذي تراه صالحا. أوصل الوزير هذا الأمر إلى هذا الصالح، وأبلغه بأن الملك سيزوره في يوم كذا، فتكلم معه بكلام يؤثر فيه حتى يصبح هو الآخر تابعا لك.
وإذا صار الملك تابعا لك فسيلتفت إليك الشعب كله أيضا. يقول حضرته: لا نعرف إذا كان هذا الشخص صالحا في الحقيقة أم لا، إلا أن ما يتضح من الأحداث التالية هو أنه كان أحمق. فلما أخبر عن زيارة الملك وأنه ينبغي أن يتكلم معه كلاما مؤثرا فيه، فكر في بعض الأمور وأعدها في ذهنه. فلما جاءه الملك لزيارته قال له: أيها الملك، ينبغي أن تكون عادلا. انظر إلى الملك المسلم الإسكندر كيف كان عادلا ومنصفا، بحيث صار ذائع الصيت إلى هذا اليوم. الحقيقة أن الإسكندر كان قد خلا قبل النبي صلى الله عليه وسلم، حتى أنه كان قبل المسيح عليه السلام، إلا أن هذا الصالح جعله ملكا بعد الرسول صلى الله عليه وسلم واعتبره مسلما. يقول المصلح الموعود رضي الله عنه: هذا يعني أنه كان يعتبر زمنه بعد النبي صلى الله عليه وسلم بمئات السنين، وذلك لأنه لا يمكن أن يكون ملك مثل الإسكندر في زمن الخلفاء الأربعة، لأنه في تلك الفترة كان الخلفاء يحكمون، ولا يمكن أن يكون في زمن معاوية لأنه كان ملكا في ذلك الوقت، ولا يمكن أن يكون في الأيام الأولى لخلافة بني العباس لأنهم كانوا يحكمون الأرض. فإن كان الإسكندر ملكا مسلما لكان في القرن الرابع أو الخامس، ولكن الحقيقة أنه كان قبل زمن النبي صلى الله عليه وسلم بمئات السنين. ومن كان قد خلا قبل النبي صلى الله عليه وسلم بمئات السنين جعله هذا الشخص من أمة الرسول صلى الله عليه وسلم ومن المسلمين. وكانت النتيجة أنه بدلا من أن يؤثر في الملك نفر منه الملك وقام وخرج من عنده فورا. يقول المصلح الموعود رضي الله عنه: لا يشترط للزهد والصلاح حيازة علم التاريخ، ولكن الذي تعرض له ذلك الصالح المزعوم كان هو سببه، فمن قال له أن يتدخل في التاريخ. من أجل ذلك ينبغي أن يكون علم المرء صحيحا، وينبغي أن يكون الإنسان واثقا ومطمئنا بما يقول. فإذا كان الأمر يتعلق بالتاريخ فينبغي أن تكون معلوماته صحيحة، وإذا كان هناك أمر علمي آخر فيجب أن يكون علمه به صحيح. لقد أردى هذا الشخص هواه عندما يحيد الإنسان عن جادة الصدق ويحاول ارتداء لباس الصلاح والعلم المزعومين، فإنه يواجه مثل هذه الذلة والهوان ويلقى مثل هذه النهاية. ثم يذكر المصلح الموعود رضي الله عنه عن طريق المولوي عبد الكريم واقعة تدل على الرفق واللين القلبي للمسيح الموعود عليه السلام ومواساته الإنسانية من أجل الأمة، بل من أجل البشرية. فيقول: يستعجل الناس في الدعاء على الآخرين، إلا أنه ينبغي أن نتبع هذه القاعدة بألا ندعو على أحد، بل ينبغي أن ندعو لمعارضينا، لأنهم هم الذين سيؤمنون في النهاية. كان المولوي عبد الكريم يقول: كنت أقيم في الطابق العلوي، إذ كان المسيح الموعود عليه السلام قد عمر له غرفة فوق غرفته، وكان المولوي عبد الكريم يقيم فيها، أما المسيح الموعود عليه السلام فكان يسكن في الطابق الأرضي. ففي إحدى الليالي تناهى إلى أسماعي صوت بكاء مؤلم، وكأن امرأة تصرخ من شدة آلام المخاض. تعجبت من هذا الأمر وتنصت، فسمعت المسيح الموعود عليه السلام يدعو الله تعالى ويقول: اللهم قد تفشى الطاعون والناس يموتون بسببه، اللهم إن هلك هؤلاء كلهم فمن سيؤمن بك؟ لاحظوا الآن،
إن الطاعون هو تلك الآية التي أنبأ عنها النبي صلى الله عليه وسلم، ويتضح من نبوءات المسيح الموعود عليه السلام أيضا وعيد بانتشار الطاعون. ولكن عندما ينتشر الطاعون بحسب تلك الأنباء، فإن الذي يأتي الطاعون لإظهار صدقه يتضرع أمام الله تعالى ويقول: اللهم إن هلك هؤلاء الناس فمن سيؤمن بك؟ فعلى المؤمن ألا يدعو على الناس عامة، لأنه أقيم لإنقاذهم، فإن قام ودعا عليهم فمن ينقذهم إذن؟ لقد أقيمت الأحمدية لتنقذ الإسلام، وأقيمت الأحمدية لتنقذ المسلمين وتعيد لهم مجدهم. يقول المصلح الموعود رضي الله عنه: إن الشوك والعظمة التي نالها المسلمون في عهد بني أمية تريد الأحمدية أن تعيدها إلى المسلمين اليوم، مع الحرص ألا تدخل إليهم سيئات بني العباس وبني أمية وأخطاؤهم. فأن لنا أن ندعو على الذين بعثنا لنوصلهم إلى مقام أعلى. يقول المسيح الموعود عليه السلام في بيت من شعره ما تعريبه: اهتم بهم يا قلبي، فإنهم يدعون حب سيدي وحبيبي صلى الله عليه وسلم على الأقل. أي يجب عليك يا قلبي أن تراعي عواطفهم ومشاعرهم حتى لا يتكدر صفو قلوبهم، وينبغي ألا تسأم منهم وألا تدعو عليهم. فهنا يخاطب المسيح الموعود عليه السلام نفسه قائلا بأنهم يحبون رسولك الأكرم صلى الله عليه وسلم على أي حال، ويسبونك بناء على حبهم للرسول صلى الله عليه وسلم. إذن إن عامة الناس يعوزهم العلم بوجه عام، ولا يقولون إلا ما يلقنهم المشايخ. هناك كثير من الأحمديين يكتبون في رسائلهم إلي أحداثا يواجهونها، يقولون فيها أنه عندما أخبر المعارضون حقيقة الأحمدية تغيرت حالتهم رأسا على عقب. كذلك يبعث إلي بعض من غير الأحمديين رسائل يقولون فيها كيفية اطلاعهم على حقيقة الأحمدية، ويذكرون أنهم علموا الآن كيف أضلهم المشايخ وأغووهم. لقد حدثت عدة أحداث من هذا القبيل في أفريقيا أيضا، حيث أسست فروع الجماعة مؤخرا. ويقول أصحاب الرسائل بأن المشايخ أعطوهم معلومات خاطئة عن الأحمدية. فعلينا أن ندعو الله تعالى أن ينقذ الأمة من علماء السوء، ويوفق العوام لمعرفة الحقيقة. يقول سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه مبينا أن مواجهة المصائب والمصاعب والأخطار مقدرة للمسلمين الحقيقيين، وعند مواجهتهم المصائب يخلق الله لهم أسباب الخير والبركة. فيقول رضي الله عنه: يقول الشاعر الفارسي جلال الدين الرومي في بيت شعره ما مفاده: كلما ينزل الله على قوم مشكلة يودع تحتها كنزا كبيرا. يقول المصلح الموعود رضي الله عنه بأن المسيح الموعود عليه السلام كان يردد هذا البيت بكثرة، ويقول بأنه إذا أسلم قوم أو جماعة تصبح جميع المصائب والأخطار التي يواجهونها مدعاة لنجاتهم وتقدمهم، ولا تحل بهم مصيبة إلا وتسفر عن سعادة لهم. أي كلما تحل بهم مصيبة تأتي وراءها سعادة ويسر.
فالمسلم الحقيقي في الأمة المسلمة في العصر الراهن هو الذي يتمسك بأهداب إمام الوقت والمحب الصادق للنبي صلى الله عليه وسلم. وإذا واجهتنا مشاكل فهي تأتي لتزف إلينا بشارات مستقبلية، وهذا محك كبير لاختبار الصدق أن تأتي السعادة وراء المصائب. إن تاريخ الجماعة الإسلامية الأحمدية شاهد على أن كل ابتلاء نواجهه يأتينا بأسباب جديدة لتقدمنا بفضل الله تعالى. ثم ذكر رضي الله عنه أن الأفكار السيئة تؤثر نتيجة الصحبة فقط بغير الأسباب الظاهرية أيضا، بمعنى أنه إذا كان أحد يقضي أوقاته في صحبة طالح تتطرق السيئة إلى جليسه تلقائيا دون أن يشعر بها، وإن لم يرغبه صاحبه في سيئة، أي أن الشخص السيء يترك تأثيره في من يصاحبه. فقال المصلح الموعود رضي الله عنه في ذلك: كان هناك طالب يدرس في الكلية الحكومية، وكان على علاقة مخلصة مع المسيح الموعود عليه السلام، فأرسل ذات مرة إلى المسيح الموعود عليه السلام رسالة، وفي رواية أنه أرسلها بواسطة سيدنا الخليفة الأول رضي الله عنه. قال فيها أنه كان يؤمن بالله، ولكن بدأت الشكوك والشبهات تخالجه عن إيمانه، فرد عليه المسيح الموعود عليه السلام قائلا: عليك أن تغير مكانك في صفك في الكلية. ففعل، وقال بعد بضعة أيام بأنه لم يعد أي شك في ذات الله يخالج قلبه. ذكر هذا الأمر عند المسيح الموعود عليه السلام، فقال: كان جليسه ملحدا وكان يؤثر فيه، وعندما غير مكانه تلاشى تأثيره فيه، وبالنتيجة تلاشت شكوكه تلقائيا. إذن فإن صحبة الطالح تؤثر في المرء وإن لم يتفوه بكلمة، كذلك إذا جالس المرء صالحا أثرت صحبته فيه وإن لم يتفوه بكلمة. باختصار، إن أفكار الناس في الدنيا تؤثر على الآخرين دون أن يشعروا، فعلى الشباب أن ينتبهوا إلى هذا الأمر جيدا، ويصادقوا ويجالسوا أناسا لا يتركون فيهم تأثيرا سيئا. كذلك يجب على الكبار أن يتذكروا أنهم يمنعون الصغار من مشاهدة بعض البرامج التلفزيونية التي تترك تأثيرا سيئا في أخلاقهم، ويكون مكتوبا عن بعض البرامج أنها لا تصلح لمشاهدة الأطفال الصغار، ولكن إذا كان الآباء يشاهدونها فلا بد أن يطلع الأولاد على ذلك في حين من الأحيان. وإذا كان الآباء يشاهدون في البيت مثل هذه البرامج، لا بد أن تترك هذه البرامج تأثيرها على الجو العائلي وعليهم دون أن يشعروا به، ويفسد الأولاد من حيث التربية تلقائيا. والآباء الذين يشاهدون مثل هذه البرامج لا يمكن بأي حال أن يبقوا على مستوى أعلى من التقوى. وهناك من يشاهدون تلك البرامج إلى وقت متأخر في الليل، فلا يستطيعون أن يستيقظوا لصلاة الفجر صباحا. فمن واجب الآباء أن يبقوا الجو السائد في البيت طاهرا ونزيها، لأن ذلك يؤثر في الأولاد تلقائيا ويلعب دورا في تربيتهم دون أن يشعروا. يقول سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه بأن المسيح الموعود عليه السلام كان يقول لبعض الناس أحيانا عن الدعاء أن الدعاء يقتضي علاقة متبادلة، فعليكم أن تحددوا نذرا وسأدعو لكم.
كان عليه السلام يختار هذا الأسلوب لتتقوى العلاقة المتبادلة. ذات مرة سرد المسيح الموعود عليه السلام حكاية في هذا المجال، أن شخصا ذهب إلى رجل صالح طالبا منه الدعاء، إذ كانت الأوراق الرسمية المتعلقة ببيته قد ضاعت منه. فقال له الرجل الصالح: سأدعو لك، ولكن يجب أن تحضر لي بعض الحلوى أولا. استغرب هذا الرجل كثيرا، وقال في نفسه بأني جئته طالبا الدعاء من أجل أوراق البيت المفقودة، ولكنه يطلب مني أن أشتري الحلوى. ولكن لما كان بحاجة إلى الدعاء فذهب إلى محل الحلويات واشترى الحلوى، ولما أوشك البائع أن يضع الحلوى في ورقة ليعطيها زبونه وهم بتمزيق الورقة، رآها الزبون فقال من فوره: أرجو ألا تمزق هذه الأوراق، لأنها الأوراق الرسمية التي كنت أبحث عنها، وذهبت أطلب الدعاء للحصول عليها. باختصار، عاد الشخص إلى الرجل الصالح بالحلوى وأخبره بأنه وجد الأوراق المفقودة، فقال له الرجل الصالح: لم أقصد من الحلوى إلا أن تنشأ بيننا علاقة من أجل الدعاء، ولكنك استفدت فائدة ظاهرية أيضا. فهناك كثير من الأحداث من هذا القبيل من حياة المسيح الموعود عليه السلام، حيث دعا حضرته بحرقة خاصة لتحسن تجارة أحد المخلصين أو صحته، نظرا لأنه كان يقدم مساعدة مالية كثيرة أو غير عادية لجماعته ولتحقيق أهدافه لنشر الإسلام، فكانت قد نشأت له علاقة خاصة به بسبب هذه التضحيات. ذات مرة بين حضرته ناصحا أفراد الجماعة ليستبقوا الخيرات، أمرا من كلام المسيح الموعود عليه السلام، أن حضرته كان يتحدث عن 2 من صحابة النبي صلى الله عليه وسلم. جاء أحدهما بحصانه إلى السوق للبيع، وسأله الثاني عن السعر فأخبره عنه، لكن المشتري قال له إن سعره الحقيقي كذا، وكان أكثر مما طلب البائع. ومع ذلك كان البائع مصرا على أن يستلم السعر الذي هو حدده، بينما المشتري كان يصر على أن يدفع له السعر الحقيقي له في رأيه. وكان حضرته عليه السلام يقول: هذا حادث بسيط من حياة الصحابة، ويدل على أمانتهم وإخلاصهم، فكانوا يريدون التسابق في كل ميدان من البر والصلاح. يقول الله تعالى: واستبقوا الخيرات، فإذا رأيتم أحدا ينجز عملا دينيا فاسعوا جاهدين لتسبقوه فيه، وضحوا بأنفسكم مقابله. فإذا كان كل واحد منا يفكر أنه ينبغي أن يسعى ليسبق الآخرين في إحراز الحسنات بدلا من تحقيق فوائد شخصية، ويسعى أن يسبق الآخرين في الثبات على درب الصدق والتمسك به، فهذا الأمر لن يتسبب في تربيتنا وحصولنا على الثواب فحسب، بل سيسهم في الوقت نفسه في تربية أجيالنا القادمة أيضا، ويتسبب في تقدم الجماعة وازدهارها. فهذه هي معايير الإيمان التي يجب أن نسعى لارتقائها. هناك أمر مهم آخر يجب أن ينتبه إليه كل أحمدي ويعيره اهتماما ملحوظا، وهو أنه يجب أن تتذكروا دوما أن صاحب جميع المحامد والمحاسن هو الله تعالى وحده، وكذلك من فعل الله وحده
أن يهدي أحدا، أما نحن فقد عهد الله إلينا مهمة واحدة، هي أن ننشر الهدى ونبلغ الرسالة. أما منح الهدى فمن فعل الله. يجب أن ننجز هذه المهمة ببذل جميع الكفاءات لأقصى حد، أما النتائج فيظهرها الله بنفسه. يجب أن لا يخطرن ببال أحدكم أنه إذا اهتدى فلان وبايع فسوف تتقدم الجماعة. يقول الناس أحيانا إنه إذا بايع فلان وعلان فسوف تتقدم الأحمدية وسوف نبايع نحن أيضا. عن ذلك قال سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه في موضع: بعض الناس كانوا يأتون إلى المسيح الموعود عليه السلام ويقولون له: إذا بايع شخص فلاني من قريتنا فسوف ننضم نحن أهل القرية كلنا إلى الأحمديين، مع أن زعمهم هذا لا يكون صحيحا، لأنه حتى لو بايع ذلك الرجل الفلاني لا يبايع الكثيرون ولا يكفون عن التكذيب. ثم ذكر قصة من قرية معينة أنه كان يقيم فيها 3 مشايخ، وكان سكان القرية يقولون: إذا آمن أحدهم بالمرزا المحترم فسوف نؤمن نحن الجميع. فأكرم الله أحدهم ووفقه للبيعة، فقال الجميع: إذا كان أحدهم قد بايع فهذا لا يعني شيئا، فقد صوابه، إذ لم يؤمن الآخران بعد، فهما ما زالا على حالهما. فهؤلاء 3 من قريتنا صلحاء ومتعلمون، إذا آمنوا هم فسوف نؤمن أيضا، فحين آمن أحدهم فربما فقد صوابه وضاع عقله. ولكن حدث أن بايع واحد آخر منهم، فقال الناس: لا تؤثر بيعة هذين الشيخين، فهما من السفهاء، إذ لم يبايع الثالث بعد، لذا لن نؤمن. فالأحداث من هذا النوع تحدث دوما. أما الذين تجاربهم لا تكون واسعة فهم يتمنون دوما أنه إذا بايع فلان فسوف يؤمن الجميع، لكن ذلك لا يحدث في أغلب الأحوال. إذن يجب أن يكون اهتمامنا مركزا على السعي لنيل أفضال الله. يجب أن يكون اتكالنا واعتمادنا على الله وحده، ويجب أن ننصرف إلى إنجاز ما عهد إلينا ونهتم به دون أن نترقب الناس. كثيرون يعتمدون عليهم البعض أحيانا، لكن الذين يعتمد عليهم هم أنفسهم يتعرضون أحيانا لابتلاءات ومشاكل. أحيانا يكتب إلي بعض الأحمديين عن شخص معين أنه قدم هذه الشروط، فنرجو أن تدعو لتحقيق شروطه لكي ينضم إلى الجماعة، فإذا آمن فسوف يظهر انقلاب في منطقتنا، مع أنه لا علاقة لإيمان شخص واحد بحدوث الانقلاب. لذا يجب أن تدعو الله تعالى أن يهب للجماعة أناسا يتقدمون على درب الإخلاص والوفاء، ويتسابقون في إحراز تقدم ديني. كم كان سيدنا المسيح الموعود عليه السلام يتألم لإنقاذ البشر من الضلال. قد قدم المصلح الموعود رضي الله عنه من حياته عليه السلام حادثا يسلط الضوء على ذلك. يقول: في زمن المسيح الموعود عليه السلام ذات يوم جاءت امرأة أمية من الطبقة الاجتماعية الدنيا. ففي الهند يهتم الناس كثيرا بالعائلات، وهذه كانت من عائلة بسيطة جدا. فقالت لحضرته عليه السلام: يا سيدي، قد تنصر ابني، أرجو أن تدعو ليعود إلى الإسلام. فقال لها حضرته عليه السلام أن ترسله إليه ليسمع كلام الله، وكان مريضا، وقد جاء إلى قاديان بغية العلاج عند الخليفة الأول رضي الله عنه. فلما كان قد جاء سلفا إلى قاديان، لذا قد قال حضرته عليه السلام لها أن ترسله إلى حضرته للزيارة بين حين وآخر. يقول حضرته إن ذلك الشاب كان مصابا بالسل، فلما زار حضرته نصحه وشرح له مسائل الإسلام، لكن المسيحية كانت قد رسخت فيه إلى درجة
حين شعر أن كلام حضرته بدأ يؤثر في قلبه خشي أن يسلم، فذات ليلة حين وجد أمه غافلة عنه هرب إلى بتالة ليلا حيث كان مركز المسيحيين. فلما علمت أمه بذلك توجهت في الليلة نفسها إلى بتالة مشيا على الأقدام، فأعادته إلى قاديان من جديد. يقول المصلح الموعود رضي الله عنه: إنني أتذكر جيدا أن تلك المرأة كانت ترتمي على أقدام المسيح الموعود عليه السلام وتقول له: لا أحب ابني بقدر ما أحب الإسلام، صحيح أنه ابني الوحيد، ولكنني أتمنى أن يسلم، وإن مات بعد ذلك بسبب مرضه فلن أحسن. فتقبل الله تعالى التماس تلك المرأة وأسلم ذلك الولد، وتوفي بعد بضعة أيام من إسلامه. كانت تلك المرأة أيضا تعرف أنه إن كان هناك تدبير أخير أو وسيلة بشرية لإعادته إلى الدين فهو المسيح الموعود عليه السلام وحده، لأنه هو الذي يملك ألما حقيقيا للإسلام، وهو الذي يستطيع بذلك الألم الحقيقي أن يبلغ رسالة الإسلام، ويستطيع أن يبشر بها ويقنع. يقول المصلح الموعود رضي الله عنه وهو يذكر أسلوب إصلاح المسيح الموعود عليه السلام: والآن في الإصلاح أيضا في بعض الأحيان يقول بعض الناس ما يفسد بدل أن يصلح. يقول المصلح الموعود رضي الله عنه: كان أسلوب المسيح الموعود عليه السلام في الإصلاح جد لطيف وعجيب. مرة جاءه شخص كان يواجه قلة الوسائل المادية، فبدأ يقول إنه جاء عبر القطار وأخذ التذكرة بتخفيض، وكان ذلك غير مشروع له، فأعطاه المسيح الموعود عليه السلام روبية وقال له: علما أنه كانت للروبية قيمة مالية جيدة في ذلك الزمن، أرجو أنك لن تحتاج لفعل ذلك عند العودة. وهكذا أفهمه بأن على المرء أن يقوم دوما بما هو مشروع له. ثم وجه المصلح الموعود رضي الله عنه الجماعة كثيرا إلى تعلم المهن وإلى العمل بجهد، وقد بين حادثا من زمن المسيح الموعود عليه السلام موجها إلى هذا الأمر وقال: كان هناك شاب قليل الفهم للغاية وكان يقيم عند المسيح الموعود عليه السلام. يقول المصلح الموعود رضي الله عنه: أتذكر أن شابا كان يقيم عند المسيح الموعود عليه السلام وكان اسمه فجة، فوظفه المسيح الموعود عليه السلام عند بناء وتعلم مهنة البناء في مدة قصيرة. يقول رضي الله عنه: كان فهمه قليلا جدا ولكنه كان مخلصا ومتدينا، كان قد جاءه وكان غير أحمدي ولكنه فيما بعد أصبح أحمديا. بين المصلح الموعود رضي الله عنه حادثا يدل على قلة عقله وقصور فهمه، فقال: مرة جاء إلى المسيح الموعود عليه السلام بعض الضيوف، ولم يكن حينها أمر دار الضيافة منفصلا، إنه حادث من الأيام الابتدائية، وكان الطعام يأتي للضيوف من بيت المسيح الموعود عليه السلام. جاء الشيخ رحمة الله والدكتور ميرزا يعقوب بيك وخواجة كمال الدين وقريش محمد حسين صاحب الوصفة الطبية مفرح عنبري، وكان معهم شخص آخر أيضا. حضر لهم المسيح الموعود عليه السلام الشاي، وقال لفجة أن يقدم لهؤلاء الضيوف الشاي، وأكد عليه السلام له حتى لا يفوته أحد من الضيوف، وقال: انتبه، يجب أن تعطي الشاي كلا من الخمسة ولا تنسى أحدا. وكان هناك خادم قديم آخر للمسيح الموعود عليه السلام اسمه تشراغ، فطلب عليه السلام منه أن يرافق فجة،
ولما ذهب كلاهما بالشاي إلى غرفة الضيوف لم يجدا الضيوف هناك، لأنهم كلهم كانوا قد ذهبوا إلى الخليفة الأول رضي الله عنه للقائه، فذهبا بالشاي إلى الخليفة الأول رضي الله عنه. يقول المصلح الموعود رضي الله عنه: بما أن تشيراغ كان موظفا قديما، فأراد أن يقدم الشاي أولا للخليفة الأول رضي الله عنه مراعاة لمقامه واحتراما له، ولكن فجأة أمسك بيده وقال إن المسيح الموعود عليه السلام لم يذكر اسمه. فحاول تشيراغ بإشارة العين وبهزة المرفق أن يفهمه بأنه عليه السلام وإن لم يذكر اسم الخليفة الأول، ولكنه أعزهم جميعا، لذا ينبغي أن يقدم له الشيء أولا. ولكن فجأة ظل يكرر بأن المسيح الموعود عليه السلام ذكر 5 أسماء ولم يذكر اسمه، يعني هذا كان مستوى عقله بأنه لم يكن يستطيع أن يفهم مثل هذا الشيء البسيط أيضا. ولكنه عندما عمل مع بناء فأصبح بناء ماهرا يبني بسرعة. إذن فيوجه المصلح الموعود رضي الله عنه إلى هذا الأمر بأن الذين يبقون جالسين عاطلين، بعضهم في البلاد الفقيرة والبعض بعد المجيء إلى هذا البلد أيضا، يستطيعون أن يتعلموا مهنة ما وعملا ما، وبذلك يستطيعون أن يكسبوا المال، بل يمكنهم أن ينفقوا في الأعمال الخيرية ويسهموا في خدمة الخلق أيضا. ثم يبين رضي الله عنه حادثا عن غيرة المسيح الموعود عليه السلام لله تعالى، ويقول: كان هناك شخص أصبح أحمديا مخلصا فيما بعد، وكان متعلقا بالمسيح الموعود عليه السلام جدا، ولكن قبل أن يصبح أحمديا جافه المسيح الموعود عليه السلام 20 سنة. والسبب هو أن المسيح الموعود عليه السلام كان قد انقبض من فعل له، وذلك أنه عندما توفي ابن له فذهب إليه المسيح الموعود عليه السلام مع أخيه للتعزية، وكان من عادتهم أنه عندما كان يأتيهم للتعزية شخص كانت علاقتهم معه ودية للغاية فيعانقونه ويبكون ويصيحون، وبحسب عادتهم هذه عانق هذا الشخص أخ المسيح الموعود عليه السلام وقال باكيا: إن الله تعالى ظلمني ظلما عظيما والعياذ بالله. ولما سمع المسيح الموعود عليه السلام هذا الكلام نفر منه إلى حد لم يكن يحب أن يرى وجهه، وبعد ذلك وفقه الله تعالى فخرج من جهله وقبل الأحمدية. يقول المصلح الموعود رضي الله عنه: كان المسيح الموعود عليه السلام يسرد حادثا عن وجود الله تعالى، فقال عليه السلام بأن ملحدا كان يدرس مع السيد مير محمد إسماعيل رضي الله عنه، فمرة حدث زلزال فخرج من فم الملحد تلقائيا رام رام، أي الله الله، وكان هندوسيا فألحد. فلما سأله السيد مير رضي الله عنه بأنك تنكر وجود الله فلماذا قلت رام رام؟ فقال: لقد أخطأت وخرج من فمي بغير قصد. يقول المصلح الموعود رضي الله عنه: الحق أن الملحدين في الجهالة والمؤمنون بالله هم على العلم، ومن أجل ذلك نجد الملحد يقول عند الموت أو الخوف: لعلي أكون على الخطأ، إذ لو كان على علم لقال عند موته للآخرين: تخلوا عن وهمكم بوجود الله، فليس هناك من إله. ولكن المشاهد التي نراها على الملحدين هي على عكس ذلك، فمن البراهين العظيمة على وجود البارئ تعالى أننا نجد هذه الفكرة عند كل قوم. يقول المصلح الموعود رضي الله عنه وهو يتحدث عن تأييد الله ونصرته للمسيح الموعود عليه السلام وعما يجول في قلبه من مشاعر وكيفيات: يمكن تقدير حالة قلب المسيح الموعود عليه السلام بالملحوظة التي كتبها مرة في دفتر يومياته الخاص، والتي نقلتها منه ونشرتها.
لم يكتب تلك الملحوظة ليريها للعالم حتى يظن أنه كتبها تكلفا وتصنعا، وإنما كانت تلك الملحوظة مناجاة وهمسا مع ربه ونداء متواضعا أمام الله تعالى، انطلق من قلمه ووصل إلى الله تعالى. لم يكتبها لتصل إلى الناس، وما كان لها أن تصلهم لولا ألقاها الله تعالى في يدي بمشيئته فنشرتها. يقول المسيح الموعود عليه السلام في تلك الملحوظة مناجيا ربه: رب أنى لي أن أتركك، فإنك تواسيني وتنصرني حين لا يقدر أي من أصدقائي والمتعاطفين معي أن ينصرني. هذا مفهوم ما كتبه المسيح الموعود عليه السلام. يجب أن يكون كل مسلم أحمدي على مستوى عال من الأخلاق، وقد حثنا المسيح الموعود عليه السلام على ذلك مرة بعد أخرى. أما كيف كانت أسوته في هذا الشأن، وكيف كان يحسن إلى المعارضين، فيقول المصلح الموعود رضي الله عنه: ذات مرة مرضت زوجة هندوسي مرضا شديدا، وكان من أشد المعارضين لحضرته عليه السلام، فوصف لها الطبيب وصفة تتركب من عقاقير شتى بما فيها المسك، فلم يجد الهندوسي المسك عند أحد، فجاء إلى المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام خجلا نادما وقال: إذا كان عندك المسك فآتنا من فضلك. وكان بحاجة إلى مقدار قليل جدا من المسك، ولكن المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام كما يروي الهندوسي نفسه جاءه بقارورة مليئة بالمسك، وقال: إن زوجتك في معاناة شديدة، فخذ القارورة كلها. أما تعليم المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام بشأن الإعراض عن الانتقام وقت الفتن، فيقول المصلح الموعود رضي الله عنه: كان المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام يقول: الطاعون من الطعن، الذي يعني الإصابة بالرمح. فالله الذي أرى في زمن المسيح الموعود عليه السلام تجليا قهريا ضد أعدائه، وأنه تعالى ما زال حيا موجودا، ولا بد أن يري تجليا لقدرته وقوته، ولن يظل صامتا. سنظل صامتين وننصح الجماعة بضبط ثوائر أنفسهم، ويروا العالم أنه يمكن أن تكون في الدنيا جماعة تظل مسالمة رغم رؤية وسماع الكثير مما يهيج ثوائر النفس ويؤججها. لقد حكيت لكم من قبل قصة المسيح الموعود عليه السلام التي تبين كيف كان يدعو للمعارضين بحرقة شديدة. هنا أمران: أحدهما ألا ندعو على أحد من عامة القوم، والثاني أن نظل مسالمين عند كل فتنة مثيرة لثوائر النفس. لقد نبهنا المصلح الموعود رضي الله عنه إلى أمر يساعد على خلق الرقة في الدعاء، فقال: كان المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام يقول: إذا اتفق أن يرى المرء أنه لا يجد التضرع الحقيقي وقت الدعاء، فعليه أن يسعى للبكاء تكلفا، ولو فعل ذلك لتولدت فيه الرقة حقيقة. ثم يزيد المصلح الموعود رضي الله عنه الأمر بيانا، ويذكر الكيفية التي يجب استيلاؤها على المرء وقت الدعاء، فيقول: إن فشلنا في بعض القضايا وإحاطة الأعداء بنا دوما إنما هو راجع إلى أن فئة منا تتكاسل في الدعاء. يقول أمير المؤمنين: وهذا الوضع موجود اليوم أيضا، وهناك كثيرون لا يعرفون كيف يدعون ولا يعرفون ما هو الدعاء. إننا نتحدث عن الانقلاب كثيرا، ولكننا مقصرون في الدعاء. لقد قال المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام: إن الدعاء اسم آخر لقبول الموت. كان المسيح الموعود عليه السلام يقول: من أراد السؤال فعليه أن يموت، بمعنى أن السؤال نوع من الموت، ولا يمكن أن يسأل سائل بدون أن يموت موتا، فما لم يرد على نفسه نوعا من الموت فمن المحال أن يسأل،
فالدعاء يعني أن يستولي على الداعي نوع من الموت، لأن المرء إذا كان يعلم أنه قادر على فعل شيء فمتى ينادي غيره ليساعده على إنجازه؟ هل ينادي أحدكم أهل الحي أن يأتوا ليساعدوه على لبس الثوب أو غسل الصحن؟ أو هل يكون محتاجا إلى الآخرين لحمل القلم مثلا؟ إنما يستعين المرء بغيره على عمل يظن أنه غير قادر على إنجازه، وإلا فإن الذي يدرك أنه قادر على القيام بعمل فإنه لا يستغيث بالآخرين من أجله، إنما يطلب العون من الآخرين من يرى أنه غير قادر على إنجاز ما يريد إنجازه. كذلك لا يستعين بالله حقا إلا من يرى نفسه ميتا أمام الله تعالى ويعرض أمامه نفسه كمن لا حيلة له ولا قوة. يقول الله تعالى: لن يكون دعاؤكم دعاء حقيقيا ما لم تموتوا في سبيل موتا، وإلا لكان مثلكم كمثل من يقدر على حمل القلم ومع ذلك يدعو الآخرين ليساعدوه على حمله. أليس تصرفه هذا مثيرا للضحك؟ ما دام الآخر يدرك أن هذا قادر على حمل القلم فلن يساعده على حمله. كذلك فإن الذي يظن في نفسه أنه قادر على فعل شيء ثم يدعو الله تعالى من أجل إنجازه فلن يكون دعاؤه دعاء حقيقيا، وإنما يكون الدعاء الحقيقي ممن يورد الموت على نفسه ويعد نفسه بلا حيلة ولا قوة تماما، والذي تتولد فيه هذه الحالة فهو الذي يمكن أن يكون من الفائزين أمام الله تعالى وتحظى أدعيته بالقبول. وفقنا الله تعالى لأن نبلغ أعلى المستويات في الأخلاق ونحقق أعلى المعايير في العبادات، وأن يوفقنا الله تعالى لأدعية مقبولة، وأن يجعلنا من الذين يؤدون الدعاء حق الأداء. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.